Donc on passe à l'application numéro 9. On considère l'arbre d'un réducteur ci-contre, bien ci-dessus. Il est monté en liaison pivot par deux roulements A et B. Donc le but de l'étude, on se propose d'étudier le mouvement de rotation de l'ensemble S. On cherchera à déterminer les actions mécaniques, donc les liaisons et la durée de la phase de démarrage. On donne le poids de l'arbre 200 newtons, le moment d'inertie Gx ديال هذاك l'arbre كيساوي 8 fois 10 puissance moins 3 kg fois le mètre carré. L'action en C de l'engrainement, donc c'est un torsion. مزيان la résultante et le moment. مزيان. Donc l'arbre ديالنا il est supposé pivot par deux roulements A et B. Donc les deux roulements on les schématise par هنايا une liaison rotule وهنايا une liaison linéaire annulaire. ثم هنايا شنو عندي l'action de l'engrainement au point C. Donc on va isoler premièrement l'arbre et on cherche les actions qui sont appliquées à l'arbre. Il a donné une remarque, عندي 4 points A, G, B et C. مزيان. A عندي une action de liaison, G عندي une action de l'apesanteur يعني le poids, B عندي action de la liaison, C عندي une action de l'engrainement. Donc automatiquement شنو غنديرو on va déterminer les torseurs ديال هنايا. Donc voilà le premier. Donc le deuxième B, c'est une liaison qui est linéaire annulaire. Donc c'est quoi? C'est le torseur de 2 solide juge اللي كيطبق قوة على le solide S. Donc juge على S au point B. هذا il est au point C. 3 par exemple 3 شي rodonté. واحد لا rodonté سميتها 3 على S في le point C. Donc le troisième c'est le torseur, le point G, le torseur de quoi? Le torseur de la Terre, la Terre et la S, au point G. Le quatrième, au point A. Donc, c'est la liaison rotule. Donc, 1, la S, le point A. Donc, et donc, la première question, écrire les différents torseurs des actions mécaniques extérieures et là, le solide S. Donc, voilà. شنو غادي نديرو برومييرمون دونك غادي نمشيو نكتبو لو طورسور ديال سي اللي ديجا دوني ياك معطيه هو مزيان ثم غادي نمشيو دابا لو طورسور ديال بي لو طورسور ديال بي كيفاش غادي نخرجوه سي ان طورسور دي ليزون دونك غادي نشوفو لي دوغري د ليبرتي ديال هنا باغ اكزومبل ممكن دير لينيير انولير ممكن دير روتاسيون اوتور دو اكس ممكن دير لي ديفيرون روتاسيون كاع ممكن ديرهم ياك ولكن il ne peut pas transmettre un effort par exemple suivant la direction de y ما بيناتهم شون سويفون لاكسيون دو زد دونك الا قلبنا على التورسور غادي يكون بحال هكا يعني شنو هما هاد الزيروات هما لي موفمون اللي ممكن دير هاد بي بارابور هنا يعني لينيير انولير و اي بي اي زد لي بي هما لي زاكسيون ترانسميسيبل يعني الا دفعتي دابا من الفوق راه الا دفعتي بي غيتدفع حتى جوج وإلا دفعتي جوج من التحت غادي يدفع حتى لو سوليد اس نفس الحاجه في الزد الا دفعتي هنايا باغ اكزومبل في جوج غادي يدفع لك في سوليد كامل ولكن بار كونطر الا دفعتي في سويفون اكس غيتحرك هذا بوحدو il va perdre هاد لو كونتاكت داكشي علاش درنا فيه زيرو اي لو مومون ديالهم يعني ممكن يدير لو روتاسيون كاملين دونك زيرو دونك بالنسبه لاكسيون دو بوين جي لاحظتوا لو بوين شنو غادي يدير توجور عنده ان ريزولطونت فيغ لو با دونك لي مومون ما يمكنش يدور دونك عنده فيه une résultante vers le bas toujours le point d'application c'est G الا مشينا دابا لا ليزون روتول كنعرفوا ان روتول ممكن دير 3 روتاسيون دونك لي روتاسيون ils sont nuls غادي نلقاوهم كاملين زيرو ولكن الا دفعتي لهنا ممكن يحرك السيستم كاملو دفعتي سويفون اي ممكن يحرك السيستم دفعتي سويفون زد ممكن يحرك السيستم دونك لو تورسور ديالي غيكون بحال هذا الشكل دونك اكس ا y ا زد ا 0 0 0 لو تورسور هنايا هادو كيتسموا لي زانكوني ستاتيك هادو تا هما ou bien les réactions les inconnus de réaction كل واحد كيفاش كيسميهم دونك دابا حنا شنو غادي نديرو on va essayer de transporter هاد لي تورسور كاملين لواحد النقطه qui va nous permettre de réduire هاد لي سيستيم هادو نخرجوا هاد لي زانكوني شحال تيساويو دونك باش ديروا لا ميثود اللي خاصكم تعقلوا عليها مزيان توجور باش ديروا لو ترونسبور ديروا لو ترونسبور فيغ واحد لو بوان اللي فيه لو ماكسيموم دي زانكوني دونك الا جينا هنا هادو كاملين معروفين هنا عندي جوج لي زانكوني هنا عندي 3 هنا هذا معروف لو بوان راه معروف دونك هنا 3 هنا جوج دونك اوتوماتيكمون جو في ترونسبورتي لي تورسور او بوان ا مزيان كيفاش غنديروا لو ترونسبور سي تري سامبل لاحظوا معايا مزيان دونك اون فا écrire ces torseurs au point A داكشي علاش في لا كيسيون جو قلت لكم écrire لو تورسور في لو بوان A دونك شنو عندي لاحظ معايا مزيان شنو عندي لو تورسور في لو بوان جي باغ اكزومبل هذا واحد ليكزومبل
هذا واحد ليكزامبل غنخدمو بيه. دونك عندي لو تورسور في الجي فيه صفر، موان بي اللي هي لا ماس ديالو 200 نيوتن، 0 0 0. ولكن هذا إلي إكري في لو بوان جي. شنو خصني ندير ليه؟ خاصني نكتبو في لو بوان أ. دونك شنو اون فا فيغ لو ترونسبور أو بوان أ. دونك كيفاش غيتكتب بهاد لا ميثود هادي. منين جانا هاد الكالكول هو اللي خاصنا نشوفو. الملاحظة الأولى، لاحظ زيرو 200 ناقص 200 زيرو بقات هي دونك توجور لا ريزولطونت ما غاديش تبدل. هنايا 0 0 0 لو مومون تبدل. دونك حنا من كنديرو ترونسبور كنديروه لو مومون. دونك من لو بوان جي فيغ لو بوان ا. لاحظوا شنو غادي نديرو. كندير واحد ليكواسيون اللي كنسميوها ليكواسيون دو ترونسبور. لاحظ معايا مزيان. دونك علاش كنقلب هنا عندي جي كنقلب على لو مومون دو ليفور تي على اس او بوان ا. يعني كنقلب عليه في هاد النقطة، في النقطة ا. شحال تيساوي؟ كيساوي لو مومون ديال جي، داكشي اللي عندي في الجي، زائد ها ا فيغ جي، زائد ا جي، زائد ا جي فيكتوريال لا ريزولطونت، فيكتوريال لا ريزولطونت. دونك لاحظ معايا مزيان، هذا توجور بالزرق. هادي خاصني نحسبها، المسافة ا جي خاصها تحسب. ثم دونك الا رجعتو لهنايا المسافة ا جي شناهي؟ هي من هنا حتى لهنا، سويفون اكس سويفون إيكغيك اي سويفون زد. هادي هي لا ميثود اللي غادي ندير. دونك نمشيو نكتبو لي تورسور ديالنا في البوان ا، تبعو معايا مزيان. دونك هنا اللي وصلنا فيكتوريال لا ريزولطونت، سي توجور لا ريزولطونت هي هادي. دونك لاحظ، دونك هادو سو سون لي كومبوزونت. هذا درتو ليكم باش نشرح لكم مزيان. هادو شنو هما؟ لي كومبوزونت دي مومون او بوان جي زائد ا جي. كيفاش غنحسبها؟ هي اكس جي موان اكس ا و y جي موان y ا و زد جي موان زد ا فيكتوريال لا ريزولطونت ديالنا x y z. حيت في التورسور هذا كنسميه x، هذا y، هذا z، هذا l m n. في التورسور دي زيفور دو كويزيون في لاير دي ام هنا كنسميوها سيدي ليفور نورمال n، l'effort tranchant TY, l'effort tranchant TZ, le moment de torsion M, le moment fléchissant suivant Y, MFY, le moment fléchissant suivant Z, MFZ. Donc هذه هي la méthode. Donc غنديرو حنا l'application numérique ديجا. هنايا شنو عندي؟ 0 0 0. ثم هنا عاوتاني عندي فيه 0 ناقص 200 0، وهنايا خاصها يتحسب. دونك منين جبت انا هادي؟ جبتها من لي ديستونس. دونك الا مشيتو غتلقاو ان هنا كاينه 0.15. دونك اكس جي موان اكس ا. نمشيو نخرجوها هنا في الديسان باش تفهموا مزيان. دونك لاحظ معايا مزيان، اكس جي هي اش؟ هي 0.15 ناقص 0 ناقص 0. دونك يعطينا اوتوماتيكمون 0.15. دونك هذه هي لا ميثود. دابا كيفاش حسبنا هاد لو تيرم هذا؟ درنا الفيكتوريال. شنو هو الفيكتوريال؟ يعني باش نحسب هاد لو تيرم فيكتوريال هذا، شوف برومييرمون هنا غيكون بوزيتيف زائد، هنا ناقص، هنا زائد. بار ديفينيسيون دائما هنا غيكون واحد زائد. داكشي اللي خرج ليك غدير ليه زائد، داكشي اللي خرج ليك عاوتاني هنا غدير ليه ناقص، داكشي اللي خرج عاوتاني في السطر الاخر غدير ليه زائد. دونك حنا غنبداو بهاد السطر الاولاني. شنو غادي ندير؟ كنقلب على هادي ياك، غادي نغطي على هاد السطر كاملو. ما عرفتش عندي هاد لو ستيليست هنا. دونك بحال هكا ها هو، غادي نغطي على هاد السطر كاملو، وغادي ندير هاد العدد صفر مضروب في ناقص 200 غيعطينا صفر، ناقص صفر مضروبة في صفر. دونك شنو غيعطينا؟ غيعطينا زيرو. باش نجيو دابا لهنا غنضرب عاوتاني على هاد السطر ياك، ونحسب هاد الفوقاني. دونك 0.15 مضروبة في ناقص 200 غيعطينا بلاتي فين كنحسب انا؟ هنا باردون، هادي راه مقلوبة. هنا هاد ناقص 200 غتكون هنا. دونك اوتوماتيكمون غيكون زيرو. دونك 0.15 مضروبة في زيرو ناقص 0 مضروبة في صفر اوتوماتيكمون غيعطيني صفر. إلا هبطي لهاد السطر الثالث، دونك اوتوماتيكمون ناقص 200 غتكون هنا. دونك 0.15 مضروب في ناقص 200 غيعطيني اوتوماتيكمون ناقص 30. وغناخد هاد لو تيرم غنعوضو هنا. دونك ها هو التورسور في لو بوان ا. دونك غنديرو نفس الحاجة لي تورسور الاخر اللي بقاو ليا، وغادي نلقى ان التورسور ديال جوج بارابور اس غيعطيني هاد لي فالور، والتورسور 3 غيعطيني هاد لي فالور. صافي، حاولوا ديروا غير نفس لا ميثود هنا راه غادي يخرج لكم هاد الجوج. غير نردو البال هنا ماشي هنا فاش كاينه ناقص 200 كاينه هنا. دونك ندوزو.
Donc d'abord قال لك appliquer le principe fondamental et déterminer les composantes de ces torseurs cas de rotation. Donc هنا عندي rotation ماشي translation بحال les autres exemples. Donc le torseur 1 par rapport à S زائد le torseur de 2 par rapport à S زائد le torseur de la Terre زائد le torseur de 3 est égal le torseur dynamique. C'est bon. Donc هنا شنو عندي toujours في نفس لي بوين كاملين كلشي هادشي خاص يتكتب في نفس النقطة كاملين صافي. دونك هذا حنا حسبناه هذا داكشي اللي عطانا هذا شنو داكشي اللي عطانا هذا داكشي اللي عطانا بقى لي التورسور ديناميك. التورسور ديناميك كيتكون من لا ريزولطونت ديناميك في الحالة ديال لا روتاسيون كتساوي او بيان باردون في الحالة ديال لا روتاسيون كتساوي لا ريزولطونت ديناميك زيرو كتكون عندي مومون ديناميك. لو مومون ديناميك كيتيكال لا كوا يتيكال لو مومون دينيرسي فوا لاكسيليراسيون اونغولير على حساب اش من روتاسيون عندك انت تما. حنا في الحاله ديالنا الي سو اون فونكسيون دو او بيان اوتور دو اكس دونك هاد لو تيرم غيكون في اكس لا ريزولطونت ديناميك 0 0 0 دونك لا روتاسيون سو في اوتور دو اكس دونك هاد لو تيرم غيكون عندي في اكس لي زوتر 0 0. دونك دابا حنا خرجنا هادو شنو غادي ندير دابا غادي نفيريفي واش كلشي مكتوب في نفس النقطة نفس لي فالور هما هادوك مزيان الله يسخر. دابا شنو غادي ندير غادي ناخد اكس ا لاحظ معايا مزيان اكس ا غنزيدو على زيرو ونزيدو على زيرو ونزيدو على زيرو كيساوي زيرو إيكغيك ا زائد إيكغيك بي ناقص 200 زائد 100 كيساوي زيرو زد ا زائد زد بي زائد زيرو زائد زيرو كيساوي زيرو. دونك غيعطيني هاد لي تيرم في الحالة ديال لي ريزولطونط وغنمشي دابا لي مومون غندير نفس الطريقة. دونك صفر زائد صفر زائد صفر زائد جوج زائد جي إكس فوا تيتا أو كاري أو بيان تيتا دو بوان دونك زيرو زائد أو بيان ناقص صفر فاصلة 32 زد بي أنسي دو سويت تتكمل غيعطيك هاد لي تيرم. فاش غيعطيك دابا هاد لي تيرم غتدير التخريج تحسب المعادلات الكالكيل ديال لي زيكواسيون. باغ اكزومبل هنا اكس اي تيكال زيرو هنا زد ا كيساوي زد بي هنا هاد لو تيرم كيساوي هذا هنا زد بي تيكال زيرو دونك اوتوماتيكمون زد ا حتى هي غتساوي زيرو غيبقى ليا إيكغيك ا إيكغيك بي غنحسبهم هنايا. دونك إيكغيك بي غنخرجو هنا ونعوض هنايا. دونك في الاخر شنو غادي نلقى غنلقى اكس ا كتساوي صفر إيكغيك ا 131.25 زد ا صفر إيكغيك بي ناقص 31.25 زد بي. دونك كتكون حسبتي هاد لي زانكوني كاملين اللي عندك حسبتيهم. دونك اكس ا قلنا زيرو إيكغيك ا عندك زد ا انسي دي سويت تكون حسبتيهم كاملين. في لا كيسيون 3 فاش سولوك قال لك اودي حسب لاكسيليراسيون اونغولير. منين غنخرج لاكسيليراسيون اونغولير غير رجعنا هنا ها هي لاكسيليراسيون اونغولير صافي. دونك هاد العلاقه هذه هي اللي غادي نخدمها. دونك جوج كتساوي جي اكس فوا تيتا دو بوان. دونك جي اكس ديجا إلي دوني باغ في لي دوني ديالك هو 8 مضروب في 10 أس ناقص 3. دونك إلا درتي جوج مقسوم على 8.10 أس ناقص 3 غيعطيك 250 غاديون بار سكوند أو كاري. دونك 250 غاديون بار سكوند أو كاري اوتوماتيكمون سي ان موفمون دو اش دو هنا كاين لاكسيليراسيون أونغولير دونك إلي أكسيليري يونيفورميمون فاريي مي دو روتاسيون صافي. دابا في لا كيسيون 5 قال لك ان انستون تي تيكال زيرو تيتا بوان اللي كنسميوها حنا اوميغا كتساوي زيرو لا فيتاس أونغولير ديتيرميني لو طون نيسيسير. دونك شنو غادي نديرو ليكواسيون دو موفمون. Donc on a θ point de t est égal θ de point t plus θ point. Donc automatiquement le mouvement de rotation varié ou bien accéléré. Bien. Donc alors θ point qui est oméga t, θ point هي oméga t كتساوي شحال كتساوي oméga t هي 2 pn elastine اللي كتساوي θ de point fois t. حنا كنقلبوا على t. Donc إلا خرجنا t هنايا غادي تكون 2 p fois n elastine fois l'accélération. إلا درتو l'application numérique غادي تخرج لكم 0.628 سكوند.